الناس، اهلا ومرحبا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه. انا ايمي channel، ها هي la chaîne ديالي هنايا. اللي ما اشتركش يشترك في القناة وفعل الجرس باش اي حاجة جديدة توصل عنده ويتفرج فيا ويعمل لي like ويعمل subscribe. كنتمنى ان هاد la vidéo هادي تعجبكم وتعمروها بال like وتعرفوني مزيان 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 في هاد la vidéo، حيت غيكونوا اسئلة واجوبه، اسئلة اللي كنت درت لكم في story داك النهاريات باش تجاوبوني، باش تعطيوني des questions، اسئلة، وانا نجاوبكم عليها بكل شفافية ومصداقيه. So خليكم معايا ما تزابيوش. Let's go. يوم جميل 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 جميل، وانا لابسه الكونطومان ديالي. غنمشي نقلب على شي بليصه tranquille زوينة ونقصو نتعاودوا انا وياكم باش تعرفوا ايمان little bit. يلا. عدت لكم. صراحة جيت لهنايا parce que هاد البلاصة تتعجبني، هاد ال bridge هذا دائما تيعجبني. Donc واخا تسمعوا شوية الريح ولكن المهم صبروا معايا. So نبداو يلا على مشيئة الله. Alors المهم les questions كاملين دايرهم هنا. خديت screenshot باش نقدر نجاوبكم. Apparemment هنايا راه sais pas واش هكذا حسن ولا على ود الصداع، كاين شوية الريح اليوم. يلا نبداو. Alors oups كان غيطيح لي التليفون. Alors هنايا درت screenshot ديال كاع les questions ديالكم. اولا شكرا بزاف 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 اللي تحتيو لي الفرصة باش نعرف راسي وتعرفوا ايمي's channel او لا ايمي او لا ايمان شكون هي. So نبداو بال en fait commentaire ولا c'est pas une question. انت عصفوره رائعة وجميلة، thank you so much اللي كتبها ليا ما احسان او شي حاجة بحال هكذا. شكرا بزاف بزاف حبيبه ديالي، الله يخطيك، merci beaucoup. Ma cousine هنا thank you so much حبيبه ديالي، عويناتك اللي زوينين وانا je t'adore بزاف بزاف بزاف. ضحى tu es sympa، t'as quel âge؟ وهو شوية صعيب الواحد يقول، surtout البنت صعيب تقول شوية l'âge ديالها، ولكن ما عنديش مشكل. شوفوا انا ان شاء الله الرحمن الرحيم عندي 38 عام واختكم شرفات 38 ans، ولكن الحمد لله حنايا الجينات ديالنا في العائلة ما تيبانش فينا الكبر. Donc عندي 38 سنة، تولت في افريل 1985. Donc راني داخله، راني غاده في 39. Donc الاعمار كتبقى juste numbers، des numéros. Mais الحمد لله انا الدخل ديالي والله ما كيقلقنيش l'âge، بالعكس كنعيش الوقت بوقته، النهار بنهارو، ما تيهمنيش السن ابدا. Donc هذا ما كان. الثاني، ممكن تكلمي لنا على تجربتك في زيادة الوزن؟ رقيه ما غفنز. صراحة اختي ما زعما ما كنديرش شي حاجة دابا راه باغا ندير diet، باغا ندير régime parce que زدت في le poids بزاف، وما كان زعما ماشي تناكل شي حاجة ولا c'est juste السقاطه، ما نكذبش عليكم. الفطور كنفطر مزيان. شنو كندير؟ الفطور والعشاء. العشاء كنتعشى مع ديك 5 6، ولكن بين الفطور وبين العشاء كتلقايني كناكل شوكولا، كتلقايني كناكل داك التخربيقات اللي هما تيزيدوا الوزن بزاف، وماشي زعما شي زيادة اللي عليها القيمة، زعما شي حاجة اللي مزيانه، c'est juste منفوخه. Alors انا براسي دابا تنحاول انني نقص شي شوية، لحقاش الطول ديالي متر و68 و le poids ديالي دابا 76. Donc vraiment راني زايدة le poids بزاف بزاف، و ما خصني نقص، خصني نكون بعدا واحد 65 كيلو ولا 68 كيلو، ما خصنيش نكون هكذايا طوبة. Donc هذا ما كان. ما صراحة ما درت حتى شي حاجة، c'est juste كناكل سقاطه. Alors chose. qu'il faut éviter. نسرين حبيبتي، نسرين story، نسرين اللي كنحماق عليها، تعرفت عليها حتى هي غير هنايا في ال social media، ça fait longtemps، الله يعمرها دار. دائما كن partager ستوريات ديالي معاكم، ديالها على حسب les vidéos، هي اللي كدير stories. نسرين story، je t'adore ma belle. وان شاء الله كما قلت لك soon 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 ان شاء الله غادي نجي عندك ونتلاقاو ونديرو vidéo ensemble، why not. هاد السيدة كنحماق عليها، elle est hyper بنت الناس، ظريفه، serviable، واحد الحنانه فيها incroyable، vraiment بنت الناس. و déjà راكم كتشوفوا ستوريات ديالي، كن partager les vidéos اللي كنتفرج فيها وهذا، vraiment elle est adorable، وكتعجبني الطريقة المعوده ديال هاد les histoires وهذا. سبحان الله العظيم، بلا ما كتحسوا كيبانوا الناس اللي هما زوينين، كيبانوا الناس اللي خايبين. so I love you so much نسرين، و see you soon ان شاء الله. داي معايا داي. Question الاخرى، مينا حبيبتي، how do you fit winter bad mood؟ do you know how؟ الحمد لله عندي صحاباتي، خواتاتي، كنغضب او لا ماشي كنغضب، كنحس بالقانط اولا بشي حاجة خايبه، تنمشي لعند مينا. مينا راه صاحبتي واختي وكل شيء الصراحة في هاد البلاد هادي. انا قلت لكم داك النهاريات، راه الفلوس الرزق ماشي كلشي فلوس، الرزق aussi بنادم. يعني فاش تلقى انسان مزيان كيتعامل معاك مزيان، كيبغيك غير الخير في الغربه، راه نقول لكم راه كنز، وحق الله العظيم لا كنز. donc حاولوا انكم تختاروا الاصدقاء ديالكم، حاولوا انكم تعرفوا بنادم كيفاش داير. والحمد لله ان ربي جاب لي بنت الناس ظريفه، صاحبتي ظريفة غزاله بزاف. I love you so much مينا. و plus de ça انني je passe le temps معاها. كاينه بالي aussi، بالي by the way انا ومينا co-parents، donc des fois كتلقاوها معايا، des fois تلقاوها مع مينا. donc علاش درنا بحال هكداك؟ كما كتعرفوا انا ومينا ما ساكنينش ensemble، كل وحده ساكنة في دارها. donc فاش كنجي انا نسافر كنخلي عندها بالي، فاش هي كتسافر كتخلي عندي بالي. donc ودايرين و between، بحال دابا الا كنا la semaine كامل، plutôt زعما الوقت كامل هكذايا في تورونتو، راه مثلا سيمانه عندي سيمانه عندها، ما كنتغيروش زعما في داكشي، عندنا متفاهمين في القضية ديال بالي. وشنو اخر؟ شنو كان باش كنحيدو ال bad mood؟ كنخرجوا ناخذوا café. mais franchement بالي بدلات بزاف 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 د الحاجات، بزاف د الحاجات. راه ما كتخلينيش نحس فاش كتكون معايا، راه ما كتخلينيش نحس بشي حاجة خايبه، كتعطيني واحد l'énergie positive incroyable. donc اللي ما عندوش شي قط اولا شي كلب، surtout في بلاد الغربه، essayez ان يكون عندكم شي pets هكذايا comme ça. والله العظيم الا كيخليكم ترتاحوا، كيخليكم تكونوا مرتاحين، ما كتفكروا في والو، غير كتضحكوا وكتلعبوا. والله العظيم هذا c'est une bonne décision اللي خدينا انا ومينا d'avoir بالي، والحمد لله ها هي دي معانا و on l'adore. je t'adore بالي، je t'adore، je t'adore، je t'adore، bisous. عرفتوا راه كنهضر معاكم والدموع تيهبطوا ليا parce que الريح وعينيا تيضروني اصلا. alors السؤال الاخر، صامت زهر، انا حاب نعرف شنو كان المسار الدراسي ديالك، حيت بنتي بحالك دابا اولى master business. المسار الدراسي ديالي انني قريت في lycée technique ال bac، خديت comptabilité gestion في ال bac، après درت ال BTS comptabilité et gestion، مشيت خدمت في طنجه في la zone franche. راه خديت le diplôme ديالي من 2005 حتى ل 2009. درت ال bachelor في واحد l'université سميتها Westford ديال la France، donc j'ai eu mon bachelor en management و en même temps انا تنخدم. donc ودفعت الماستر ولكن ما كملتهاش. j'espère انني نكمل هنايا قرايتي. donc هذا هو المسار ديالي، المسار ديالي économie، اقتصاد وتسيير ومحاسبه. alors شيماء كتقول لي سلام، s'il vous plaît بغيت نعرف ال domaine d'études ديالك و de travail si c'est possible. كما قلت، كما جاوبت زهر، انا عندي ال domaine ديالي القراية la comptabilité et gestion. والخدمة ديالي انا دابا senior financial analyst، كنخدم مع واحد la boîte fédérale هنايا في تورونتو، وخدامه في ال finance. يعني الحمد لله الحمد لله كنت من بين الناس اللي هما عندهم الزهر، واخا بيني وبينكم راه ما تيكونش عندي الزهر ديما، غير مرة مرة. الحمد لله الحمد لله هاد المرة هادي كان عندي شوية الزهر، فجيت لهنايا خدمت في le domaine ديالي، والحمد لله خدمت في une très bonne boîte والناس ديالها ظريفين، و الحمد لله الحمد لله هادي رضات الوالدة الله يرحمها، donc الحمد لله. Alors شنو السؤال الاخر؟ ايمانو ايمينوش، ايمانو، where is your hometown، ville d'origine؟ شوفوا، انا d'origine من الرشيديه، donc صحراويه فيلاليه، en fait ماشي فيلاليه mais صحراويه شلحه من الرشيديه. En fait تما قريت الباك ديالي، لحقاش حنايا كنا ساكنين في الجهة ديال وزان، وفاش خديت ال quatrième année ما بغاوش الوالدين ديالي، حيت فاش كنا جهة وزان ما كانش ماشي lycée technique، donc الوالدين ديالي ما بغاوش يصيفطوني l'internat في شفشاون، وعندي كانت déjà اختي خدامه في الرشيديه وجداتي، المهم عندنا العائلة في الرشيديه، قالوا لي غتمشي للرشيديه تما الناس تيقراو مزيان، وفي نفس الوقت غتكوني مع العائله، ما غتكونيش زعما شاده l'internat بوحديتك. Effectivement فاش خديت ال quatrième année مشيت قريت الباك في lycée technique ديال الرشيديه من 2000 حتى 2003، donc تما كنت قريت، وكما قلت لكم d'origine من تما من الرشيديه، ولكن تولدت في طنجه، تولدت في طنجه، والوالد ديالي كان كل مرة تيمشي لبلاصه، mais en fin de compte فاش انا خدمت في طنجه في 2000 و 2005 جاوني الوالدين ديالي وكلشي، استقرينا في طنجه صافي، وبقيت تمايا حتى جيت لهنايا لكندا. Alors عندي واحد السؤال اخر من عند عبد الحق الراجي: Can you give a little insight on the structure of companies in Canada for finance graduates؟ So, pour le domaine financier, si j'ai bien compris la question, pour le domaine financier, عندك les banques, عندك les assurances, كاينين des sociétés privées. D'ailleurs كاين هنايا في برامبتون واحد la société سميتها Magna، c'est une société automotive كاينه في طنجه ودايرينها aussi هنايا. Donc le domaine ديال finance موجود، زعما تخدم فيه، ولكن كما قلت لكم داك النهار في la vidéo اللي قبل، ال finance راه ماشي شي domaine اللي محتاجينو، زعما عندهم فيه le manque هنايا بزاف انهم يمشيو يقلبوا على l'international ويجيبوا الناس، non، ماشي بحال ال IT والتمريض كما قلت لكم داك النهار. ال finance كاينين les profils هنايا، كاين كلشي، خصك تكون sur place ويكون عندك ال work permit ويكون عندك المسائل ديالك باش انك تلقى خدمة هنايا في ال finance في كندا، في لونتاريو اولا في كندا en général. ال domaine ديال ال finance كاين partout، تقدر تخدم في n'importe quelle boîte، في ال fédéral كاين بزاف، مثلا في اوتاوا، كنهضر لونتاريو، بزاف في اوتاوا كيمشيو يسكنوا تما باش يخدموا مع IRCC او يخدموا مع les organismes fédéraux ديال ال gouvernement. Donc كاين partout، كيما كاين في المغرب كاين la même chose هنايا، غير كيما قلت لك c'est un métier اللي خاصك تكون نتايا هنايا sur place ب les papiers ديالك وكلشي، ما يمكنش انهم يجيبوك من بلاصة اخرى. الا خدمت 25 heures، 25 ساعة في تورونتو، واش c'est possible نخلص المعيشة ديالي en tant qu'étudiant؟ الكرا، الماكله، المعيشه، المهم 25، حيتاش نتايا الا جيتي طالب غيكون عندك مثلا واحد 30 ساعة مثلا في السيمانة ولا شي حاجه، donc قول واحد في الشهر واحد 2000 دولار. 2000 دولار اخويا او اختي، حيت ما بينش هنايا شكون، صعيب انك تكري بها بوحديتك. Donc تيخصك يا اما مثلا يا اما تشوف في ال complexe résidentiel ديال الطلبة انك تسكن مع شي واحد، اولا هما يعطيوك سكن ولا شي حاجة يعاونوك فيه باش comme ça تعاون شوية القضيه. بالنسبة للماكله ديالك راه زعما تعيش دير واحد 500 دولار هكذاك المعيشة ديالك في الشهر في الماكله، والكرا كما قلت لك تقدر تكري بواحد 800 اولا 1000 دولار بيت. Sinon راه كاينه l'option ديال انك الجامعة اللي غتقرا فيها يكون عندهم مثلا الحي الجامعي، وتشوف زهرك على الله يعيطولك. ما قبل الاخير وهو: اختي ايمان، هل انت متزوجه؟ لا، لست بمتزوجه ولا اريد الزواج، لست بمتزوجه. خارج. خارج تفكيري هاد الوقيته هادي، اصلا ماشي في بالي. جيت بوحدي هنايا لكندا، ما كان معايا حتى شي واحد، والحمد لله حنايا مغاربة و capables والحمد لله، الحمد لله على كل حال. donc ما بعيد كل البعد pour le moment، ما في باليش الصراحه. donc et voilà. السؤال الاخير، علاش والديك ما جاوش معاك؟ والديا ما جاوش معايا parce que ماما الله يرحمها، ماما توفات، و شنو نقول لكم، mais كان يكون هذاك هو النهار الكبير كون جات معايا ماما الصراحه. mais الحمد لله على كل حال، ربي عطاها لي وربي خداها الحمد لله. Mon père ما باغيش يجي parce que كبر في l'âge وهذا، donc باغي يجلس في المغرب، هذا ما كان. Donc mes parents ما جاوش parce que الوالدة الله يرحمها. Et voilà. Alors احبابي، كنتمنى هاد la vidéo هادي تكون عجبتكم وتكونوا عرفتوني واحد شي شويه. الا بغيتو نديرو هاد les vidéos، هاد les types de vidéos، قولوها ليا و je suis là. انا ما عندي حتى شي مشكل، ما عندي ما نخبي عليكم، ما عندي من اللي بغيتو تعرفوا عليا، je suis là، je suis disponible. كتبوا لي في انستغرام اللي عجبكم، ها انا موجوده، ما نخبي عليكم حتى شي حاجه. و by the way، راه والله العظيم الا كنبغي لكم الخير. شوفوا، كاينين des gens تيقولوا لي انت راكي مشيتي لكندا وتتبيني لنا كندا خايبه. واش انا بيني وبينكم، واش انايا كنوريكم كندا خايبة vraiment؟ شفتوا les vidéos ديالي في الاول، دائما تنقول لكم جيو tentez la chance ديالكم، شوفوا شنو كاين. ما عمري ما قلت لكم راها خايبة ولا شي حاجه، بالعكس انا والله ما كرهت اللي في نيتو شي حاجة ولا اللي باغي ولا اللي قادر انه يجي لكندا غيجي. ولكن دابا فاش بديت انا كنشوف المعيشة كيفاش دايرة هنايا، surtout في لونتاريو، راه بديت نقول لكم اشنو كاين. انا juste غير كن partager معاكم، ما عرفتش كيفاش، غير كن partager معاكم شنو كاين. راه ماشي تنقول لكم ما تجيوش، اجيو اجيو واجيو جربوا. انا تنقول لكم اجيو اجيو جربوا. اللي خدام يدفع له dossier ديالو وينساه كاع حتى تجيه الهجره، واجيو جربوا شوفوا شنو كاين. انا والله العظيم ماشي منيتي انني، واصلا ماشي من النوع اللي غنقول لكم ما تجيوش. Donc ما تبقاوش تقولوا داكشي في راسكم، راه داكشي اللي كاين انايا تنقولوا لكم. حاجة زوينة زوينه، حاجة خايبة خايبه، point barre. واختي رانا بنت الرشيديه، زعما راكم عارفين الناس الرشيديه الناس متواضعين وظريفين ويبغيو لكم الخير. Donc والله العظيم لا بغى لكم غير الخير، وحق الله ما فنيتيش حتى شي حاجه. ماشي من النوع اللي انا جيت لكندا صافي يتسد الباب، دي ماشي انا الاولى ولا انا الاخرى. كثرت عليكم الهضرة ياك، صافي انا نمشي بحالي. كنتمنى la vidéo تعجبكم وتبارطاجيوها مع الناس ديالكم باش يزيدوا يعرفوني اكثر. و à la prochaine vidéo. وما كرهتش تقولوا لي في les commentaires les propositions ديالكم في les vidéos جدادين. So تهلاو ليا في راسكم وكنبغيكم، وبيزويات ليكم، je vous adore، bye.